أعزائي المشاهدين، برحب بكم في الحلقة العشرين. النهاردة هتكلم معاكم عن معجزات البابا شنودة الثالث، سواء في المزار أو خارج المزار. هي في الحقيقة هي معجزات شيطانية، حتى اللي في الصور هي معجزات زيغان، معجزات غي، معجزات لؤم، معجزات نجاسة، وكل ده بدليل من كلمة الله، الإنجيل. عايز المشاهد عايز يكون معاك أول حاجة الإنجيل نسخة الفان دايك، وتابع المشاهد دي معايا على اليوتيوب، وصلي وقول لله افتح عينيا وفهمني الحق زي ما هو عندك، مش زي ما انا فاهمه. فتح عينيا على كلمتك، عرفني حقك في الانجيل. واقع على الارض وبيصرخ. واللي راح منكم المزار بتاع سيدنا البابا عباره عن النفس الجسد، وبعد كده عاملين كوريدور بره كده، كوردون بره متر ما بين الجسد وما بين الكوردون، حوالي نص متر داير يو كده. الولد واقع وبيتمرمغ في الارض على مسافه تقريبا نص ساعه. الشيطان بيعذبه، بس على ما فيش في سور حديد ما بيخلوش يطلع بره المكان، لغايه ما الولد جه قدام الراس بتاع سيدنا البابا. افتح كمان عايز المشاهد معايا تثنية 13 واقرا كده معايا: إذا قام في وسطك نبي أو حالم حلما وأعطاك آية أو أعجوبة. آية يعني علامة، أعجوبة يعني معجزة. ولو حدثت الآية أو الأعجوبة التي كلمك عنها. فقام وفاق ولقيت وشه مختلف تماما عن الوضع الأولاني. فبقول له أنت اسمك إيه؟ أنا اسمي نبيل. بقول له أنت كويس؟ قال لي آه. قلت له إيه اللي حصل؟ إيه اللي فيه؟ أنت ليه كنت بتقول المسيح هو الله؟ قال لي أنا شفت بابا شنودة جاي بلبسه الأبيض وروب أحمر والقلاصوة، مش لابس حاجة فوق القلاصوة، لابس القلاصوة ومعاه حبال، ربط كل الشياطين اللي عليا وطردهم. قائلا لنذهب وراء آلهة أخرى لم نعرفها ونعبدها. ولو حصلت الآية دي العلامة أو المعجزة وقال لك تعالى نروح ناخد بركة فلان البابا شنودة، فلا تسمع لكلام ذلك النبي أو الحالم ذلك الحلم، لأن الرب إلهكم يمتحنكم. حط تحتها خطوط كتيرة لكي يعلم هل تحبون الرب إلهكم من كل قلوبكم ومن كل أنفسكم. وراء الرب إلهكم تسيرون، وإياه تتقون، ووصاياه تحفظون، وصوته تسمعون، وإياه تعبدون، وبه تلتصقون. وذلك النبي أو الحالم ذلك الحلم. أنا ما كنتش أعرف إن سيدنا البابا عنده موهبة إخراج شياطين، لكن شفتها بعد ما تنيح بعينيا، وعاصرتها في خلال ساعة إلا ربع، شايف بعيني المنظر وبيحصل. يقتل لأنه تكلم بالزيغ من وراء الرب إلهكم الذي أخرجكم من أرض مصر وفداكم من بيت العبودية، لكي يتوحكم عن الطريق التي أمرك الرب إلهكم أن تسلكوا فيه، فتنزعون الشر من بينكم. شر، ده شر. اللي بيجي يحكي لك معجزة اللي البابا شنودة عملها، ده بيحكي شر. اللي بيجي يقول لك ده قديس عمل معجزة ويجي يحكيها لك ويجي على الملء كده يقولها، ده إنسان في روح اسمه روح زيغان من إبليس، ودوت مرفوض بالنسبة لله. والله بيسمع ده امتحان. كمل معايا عزيزي المشاهد، لأن مشكلة الكنيسة الروسية إنها بتقرأ آية وتسيب الباقي. بعد إذنك كمل معايا بقية الإصحاح. وإذا أغواك سرا أخوك ابن أمك. معكم أبونا لوقا بن الأنبرشوي، معنا وجدان في مستشفى اليوم الواحد. هي ماتت ورجعت تاني، فعايزة تحكي لكم شفت البابا ازاي. أو ابنك. الأول بس طمنينا على صحة فيلوباتير. الحمد لله نشكر ربنا، هو النهارده أحسن كتير الحمد لله نشكر ربنا. يعني أفضل؟ بركة شفاعة البابا شنودة والقديسين. بابا شنودة عمل معاه معجزات. أو ابنتك. انا امبارح حطيت زيت، فصحيت الصبح بطني رجليا جامد، فبقول لماما بصي رجليا تلج ماما، وقالت لي اه. او امرأة حضنك. وانا ميتة شفتش غير حاجة واحدة بس، بابا شنودة كله نور، كان شكله جميل جدا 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 فوق ما اي حد يشوفه، حاجة فوق الخيال. حواليه ملايكة كتير، هو اللي شدني وقومني. انا كنت ميتة
ميتة. أول حاجة فوق بعدها نطقت اسم نور، ما نطقتش اسم نور. أو صاحبك الذي مثل نفسك. وواحد صاحبي هو اللي قال لي اجي النهارده واخد بركه سيدنا بابا، قائلا نذهب ونعبد آلهة أخرى لم تعرفها أنت ولا آبائك من آلهة الشعوب الذين حولك القاربين منك أو البعيدين عنك من أقصى الأرض إلى أقصاها، فلا ترد منه ولا تسمع له ولا تشفق عينك عليه ولا ترق له ولا تستره، بل قتلا تقتله، لأنه التمس أن يطوحك عن الرب إلهك الذي أخرجك من أرض مصر من بيت العبودية، فيسمع جميع إسرائيل ويخافون ولا يعودون يعملون مثل هذا الأمر الشرير في وسطك. تاني الله بيقرر تاني المعجزات اللي بتحصل دي اللي الله بيسمح بيها الشيطان يعملها وبيتم فيها امتحان من الله، لما حد بيجي يقولها لك في وسط في معاك، ده شر. انزع الشر ده وارجع لكلمة ربنا. كمل معايا عزيزي المشاهد وشوف الفقرة اللي جاية بالمشاهد دي. انا كنت اقول نفسي امسك ايد البابا، نفسي في حياتي اللي انا امسك ايده، فجيت نيح فبقول له يا بابا انت تنيحت وما مسكتش ايدك، طب انت ومتنيح انا همسك ايدك. وجيت في التلفزيون واحط ايدي واحط على صدر ايدي واقول له انا كان نفسي امسك ايدك يا بابا. فزي تقول ممكن يا ما انا عملت كده جاي البركه في بيتنا. إن سمعت عن أحد مدنك التي يعطيك الرب إلهك لتسكن فيها قولا قد خرج إناس بنو لئيم آسف. بص حضرتك انا بمسح الزيت، ايه اللي بيحصل؟ ده ازاز حضرتك، المفروض ان انا امسحه. بص حضرتك الزيت متكرر على طول. وبعدين بص حضرتك القطنه، كل ما الشعب بيجي كل ما الزيت ده بيزيد ما بيقلش. واللي عايز يجي يشوف واللي عايز يجي يقعد يجي يشوف ويقعد. لو سمعت على المنطقة اللي انت قاعد فيها وفي ناس عملوا زي المشهد اللي انت شفته دوت، دول بنو لئيم، ده المسيح اللي بيقول كده مش انا. بنو لئيم من وسطك وطوحوا سكان مدينتك. موجودة في امبابة هنا، انا بحب البابا شنودة قوي، فما كنتش مصدقة الصراحة، فجيت يعني عشان اشوف الصورة، فلقيت الزيت وعايزين بركته، وبحب اقول له احنا عمرنا ما ننساك وبنحبك وشفاعتك تكون معانا على طول. قائلين نذهب ونعبد آلهة أخرى لم تعرفوها، وفحصت وفتشت وسألت جيدا. زي ما انت شايف. تعالى يا عسل، تعالى يا حبيبتي، تعالى يا حبيبتي، يا ريت اللي بقى ياخد بركه. انت جايه تاخدي ايه؟ جايه اشوف البركه بتاعت بابا شنودة. يعني جايه تاخدي بركه انا اللي هي مثلا زهره ومنزله زيت. ماشي. وإذا الأمر صحيح وأكيد قد عمل ذلك الرجس في وسطك، دي اسمها نجاسة. ما عملنا العلاج الطبيعي وبعد ما جينا وحطيت لها زيت ونامت بالليل، صحت الصبح بقت تتني رجليها كويس، وهو الحمد لله يعني شفاعة سيدنا. وانا هروح اعمل لها تحاليل واشاعات وربنا يتمجد، والبابا شنودة يمد ايده ويخلي عظمها حديد. لما تقول البابا شنودة عمل معجزة او قديس عمل معجزة وتقعد تشاور على الكلام ده، دي اسمها نجاسة اهي في الانجيل. اقرا معايا عشان تعرف كلمة ربنا. فضربا تضرب سكان تلك المدينة بحد السيف. عايزين المشاهد حد السيف هنا هو اللي هو كلمة الله في عبرانيين 4:12، لأن كلمة الله حية وفعالة وأمضى من كل سيف ذو حدين، وتحرمها بكل ما فيها مع بهائمها اللي ما بيفهموش بحد السيف، بكل ما فيها مع بهائمها بحد السيف. 16 تجمع كل أمتعتها إلى وسط ساحتها وتحرق بالنار المدينة، وكل أمتعتها كاملة للرب إلهك، فتكون تلا إلى الأبد لا تبنى بعد، ولا يلتصق بيدك شيء من المحرم. وبرضك أبو ملاك برضك كانت مراته تعبانة نزلت برضك، ويقول برضك المترب الكبير برضك معانا في الشارع. الحمد لله نشكر ربنا. برضك دخلنا خدنا بركة من الصورة. اوعى الحاجات دي محرمة، اوعى تروح تحط ايدك على الصورة بتاعت بابا شنودة وتقول ده تعمل لي معجزة، اوعى تطلب منه ان ده حرام. اسمع، لكي يرجع الرب من حمى وغضبه ويعطيك رحمة، يرحمك ويكسرك كما حلف لأبائك، إذا سمعت لصوت الرب إلهك لتحفظ جميع وصاياه التي أنا أوصيك بها اليوم، لتعمل الحق في عيني الرب إلهك. اعمل الحق زي ما هو حق في الإنجيل،
اوعى تتبع كلام الكنيسة الأرثوذكسية، اوعى تتبع بني لئيم. امبارح الامناء اللي هم بيمسكوا خدمه على الكنيسه، حضرتك كان في واحد فيهم ابنه ما بيتكلمش، فجي طبعا هنا المحل عندنا، المحل في وش البيت، قال لي يا نبيل انا عايز منك خدمه، هجيب المدام بس ما بعرفش ادخل. قلت له حضرتك هات المدام واتفضل. فالمهم بعد ما دخل ابنه طبعا قعد يتكلم وقال انا عايز احط الصوره عند البابا، مسكوني البابا مسكوني البابا. المهم جبناه قدامه وقعد يتكلم. لو انت حضرتك يعني جيت امبارح كنت لقيت 2 3 امناء هنا من النقطه والاسم اللي هم بيضحكوا عليك. اوعى تمشي ورا حد يخليك تروح تزيغ من ورا الرب، ولا يغويك انك تبعد عن كلمة ربنا. ارجع لكلمة ربنا وتوب يا عز المشاهد. تعال النهارده للمسيح وقول له يا رب انا سقطت في الامتحان وبتوب. عز المشاهد انظر للمسيح عمل ايه لما جه الشيطان ابليس في لقا 4 خده فوق جناح الهيكل واصعده فوق الجبل. المسيح نجح في الامتحان، ما سقطش فيه، ما سجدش لابليس. اوعى النهارده تروح تسجد بعد ما تشوف معجزه زي كده من الشيطان، تروح تسجد للبابا شنودة زي ما عمل الولد، او اي حد بيسجد، او اي حد يمجد اسم البابا شنودة. المجد للمسيح والسجود للمسيح. الهدف كله من ابليس ان يعمل المعجزه دي قدامك علشان في الاخر يضلك، علشان في الاخر تروح تعبد البابا شنودة وتكسر وصيه ربنا اللي هي في لقا 4:8 اذهب يا شيطان انه مكتوب للرب الهك تسجد واياه وحده تعبد. عزيزي المشاهد، قدامك المسيح الحي وقدامك البابا شنودة الميت او القديس الميت. انت هتتبع مين النهارده؟ اتبع المسيح الحي، لان اللي بيروح يكلم الميت بيبقى ميت زيه. اللي بيروح يكلم الميت الارواح النكسه اللي موجوده هناك هتمتلكك. لكن روح النهارده كلم المسيح الحي، اقعد قدامه وقول له يا رب انا غلطت، سامحني، انا بتوب اليك، اغفر ليا لاني سقطت في الامتحان ده. انا النهارده يا رب برجع لكلمتك، فهمني حقك زي ما هو عندك انت. عزيزي المشاهد، النهارده انا عايز حد يوريني من كلمه الله فين في الانجيل نبي او قديس او رسول او كاهن دفن في بيت الله واتعمل له مزار في بيت الله واتبخر له واستجاد له في بيت الله، وحد راح طلب منه معجزه وعملها له في بيت الله. اتحداك، مفيش في كلمه الله عهد قديم ولا جديد الكلام دوت. المسيح والانجيل بريء من افعال الكنيسه الارثوذكسيه ومن شعب الكنيسه الارثوذكسيه اللئيم. رساله لكل مسلمين مصر، رساله لكل مسلمين مصر. مازال قداسه البابا متواجد، مازال قداسه البابا متواجد معانا. وماما قالت لنا ان في واحده هي مسلمه وابنها كان ما بيتكلمش اخرس ودلوقتي بدأ يتكلم. فدي قد ايه قمه المعجزات. توب يا عزيزي المشاهد وتعالى للمسيح النهارده، قول لله سامحني انا غلطت. المسيح بريء من كل روح زيغان، من كل روح غي، من كل روح لؤم، من كل روح نجاسه بتاخدك بعيد عن المسيح. تعالى النهارده وارجع للمسيح وقول له يا رب انا غلطت، بتوب اليك، سامحني. عزيزي المشاهد، تعالى النهارده اقعد قدام ربنا وصلي. سلام.